السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله هنا رايحين نديرو لي كروكي غالات ولا لي كروكي تاع المحلات. يعني الوصفه هذه تجي بزاف هايله وناجحه 100%. يعني وصفه المحلات، يعني جبت لكم الوصفه الاصليه للكروكي. كما نعرفوا كروكي تاع برا توجور تجي فيه واحد الهشاشه كي ناكلوه، يعني ماشي كيما تاع الدار. اليوم ان شاء الله راني جبت لكم الوصفه تاعو. واش نسحقوا في المقادير؟ عندي كيلو تاع البيض، اللي هنا الكيله تاعي رفدت لي 6 حبات تاع البيض. عندي كيلو ونص تاع الزيت، هنا عندي كيلو دوك نفرغها ونزيد النص كيلو ونص تاع الزيت. والسكر هنايا عندي كيلو تاع السكر عادي، يعني سكر حبيبات. وهنا واش عندي باكي تاع الفلون فاني ولا كراميل كيما تحبوا. انا هنا درت كيس واحد اللي يوزن 50 فيه 50 غرام ولا 2 مغارف كبار تاع الفلون. وهنايا لا ليفور عندي 3 ساشي تاع لا ليفور. كيما نعرفوا كل 2 حبات بيض يقابلهم كيس واحد تاع لا ليفور. عندي لافاني نسحقو مغرفه ونص صغيره تاع لافاني. وعندي المكون السحري اللي هو هدايا البيكربونات، يعني هذا هو المكون السحري اللي حيعطينا هذيك الهشاشه ولا الذوق اللي نصيبوه في لي كروكي تاع برا. دونك راح ناخذ نصف مغرفه هكذا تاع البيكربونات. دوكا تيك ندوزو لطريقه التحضير. دوكا تيك هنا البنات واش انا حندير؟ عندي الكيلو تاع البيض راني حنديرها. نخدمها بالبيتخان. اللي ما عندهاش بيتخان يعني في هذه المرحله الاولانيه تستعمل الباتور. درت الكيلو تاع البيض، راح نزيد ندير عليها الكيلو تاع السكر، راح نزيد عليها الساشي تاع فلون ذوق فاني هكذا. نفرغ كامل الكيس اللي قلت لكم فيه 50 غرام. واني رايحه نزيد 2 مغارف صغار تاع لافاني هكذا. واش راح ندير؟ راح نطلع مليح البياض عفوا البيض مع السكر حتى يتضاعف الحجم تاعو ونعاود نولي لكم. هاوليك البنات الخليط تاعي بعد ما ضربته تري بيان، يعني حتى تبدل اللون تاعو يولي كريمي شويه. دوكا واش راح نزيد؟ انا راح نبدا نزيد في الزيت. نصحوا شنو ما نديروهاش دفعه واحده، يعني حنديرها على دفعات كيما نديروا لا مايونيز. ندني لكم برك هنا هكذا شويه باش تبان لكم. قلت لكم هنا الزيت نبدا نزيد بشويه ونحرك هكذا حتى نكمل كامل الكميه تاع الزيت. يعني بصحوا شنو كما قلت لكم بنات، راني ناكد ونعاود ما تزيدوش الزيت دفعه واحده، ديروها على دفعات حتى تخلص كامل الكميه تاع الزيت ونعاود نولي. هايليك البنات الخليط اللي تحصلت عليه بعد ما زدت الزيت. هاوليك يعني يجي ثقيل هكذا. دوكا واش راح نزيد هنا البنات مقبل في المكونات؟ نسيت ما قلت لكمش كيله تاع المايزينا. يعني راكو رايحين نصيبوا الوصفه نكتبها لكم بالتفصيل في صندوق الوصف. دونك راح نزيد الكيله تاع المايزينا. واش راح نزيد عليها؟ راح نزيد عليها هذيك النص مغرفه اللي قلنا تاع البيكربونات هايليك. ونزيد عليهم لا ليفور هكذا. راح ندير 3 اكياس تاع لا ليفور. كما قلت لكم هنا عندي 6 حبات بيض، وكل دائما ديروها قاعده في كامل في لي غاتوسا كامل كيما طابع كيما هاد الانواع اللي نديروهم يعني تاع كل يوم ولا في المسكوتو ولا كل 2 حبات بيض يقابلهم ساشي واحد تاع خميره كيميائيه. دونك واش راح ندير؟ هكذا في الاول ندخل المايزينا تاعي غير هكذا بلا ماريز حتى تدخل عندي كامل الكميه، ومن بعد نبدا نزيد في الفارينه بالتدريج حتى تولي عندي عجينه تكون طريه. يعني الفارينه ما عندناش هنا قياس محدد. دونك نبدا نزيد بالعقل ونلم حتى نتحصلوا على اون بوت تكون طريه. دونك انا هنا المايزينا ولا ليفور راهم دخلوا عندي كامل. دونك نبدا نزيد الفارينه بالتدريج هكذا. دوك هذيك انا هنا درت الكميه الاولى تاع الفارينه، ندخلها ونشوف الا شفتها مازالت مخصوصه نزيد لها ونروح لها غير بالعقل. نتوما هنا اللي ما عندهاش البيتخان بنات عادي طمها بيدها كيما نديرو حلوه الطابع. دوك انا نكمل نلم العجينه ونولي لكم.
هاي لك البنات لاباط اللي تحصلت عليها. شوفوا القوام تاعها كيفاش يجي، تجي طريه وفي نفس الوقت ما تكونش تتلصق. يعني لازم تتحصلوا على هاد ما تنشفوهاش بزاف وما تخلوهاش جاريه بزاف. هاي لك يعني تكون طريه وفي نفس الوقت ما تتلصقش. يعني انا خرجت لي كميه الله يبارك ما شاء الله. يعني الكيله هذيك تاع 6 بيض يعني تعطينا كميه الله يبارك. دونك واش راح ندير، حنحط هاد كوتي هكذا. عندي هنا هاد القطاعات هادوما، يعني هنا نتوما القطر نتوما اللي حبيتو ديروه. هنا انا عندي 80 و90. هي في الحقيقه تاع الحوانت يقطعوها برقم 100. يعني اللي حابه ديرها كمشروع يعني تخدمها للقهاوي ولا رايحه تستعمل طبيعه رقم 100. والحبه يعني يحسبوها بين 3500 حتى ل 4000. يعني انتي وانتوما كيفاش تحبوا تتفاهموا مع المحل اللي تبيعوا له. دونك انا حنديرهم يعني للضربه، كاني حنديرهم بالطبيعه رقم 80. دوك هاتيك نجوزو نحلوها كيف كيف. انا البنات راني موجده السنيوه تاعي، درت فيها شويه تاع الفارينه هكذا. سي نمشيها كامل يعني ما تكتروش بزاف، شويه برك هكذا. نجي نحط هاد كوتي ونبداو نخدمو في لي كروكي تاعنا. هاي ليك خديت كميه تاع العجين. يعني هنا البنات دو بريفيرونس ما ديرولهاش الزيت سين عفوا ما ديرولهاش الفارينه سينا راح تنشف لكم. يعني حنعاون روحي غير بشويه تاع الزيت هكذا. ونجي نفتح العجينه تاعي. يعني هي تجي سهله، تقدروا باليد فقط برك تحلوها ستار هكذا. والعجينه يعني ما تحلوهاش رقيقه بزاف وما تخلوهاش تاني خشينه بزاف، تكون متوسطه. يعني كيما نعرفوا لي كروكي تاع برا يجوا عاليين شويه، ما يجوش بزاف حابطين هكذا. ندني برك هاد العجينه منها شويه هكذا. كيما قلت لكم حلوها يكون سمك تاعها متوسط، يعني واحد سنتيمتر حتى لواحد ونص، باسكو راح تزيد خمر يعني فيها لا ليفور وفيها البيكربونات. دونك راح تجي هذيك هي، وما لازمش تحلوها كيما قلت لكم رقيقه بزاف. بسم الله. نبدا ناخذ لومبورط بياس تاعي هكذا ونجي نطبع الحبات راح يترفدوا معنا فاسيلمون. هاي ليك هاوليك السمك تاعها كيفاش يكون. يعني مع الفوق اكو رايحين تتنفخ تحصلوا على نتيجه بزاف هايله. البنات الفرن انني سخنته كي بديت نوجد لاباط، حطيت الكوشه تاعي تسخن، اني زايدت لها لاقصى درجه، لازم تكون سخونه بزاف. ومن بعد كي نجو ندخلو نطيبوها نديروها 180 حتى ل 200 درجه. يعني يكون الفرن شويه عالي، يعني الا كان الفرن تاعكم سخون بزاف ديروها على 200، ولا كان الفرن يعني كل وحده تعرف الفوق ديالها كيفاش هكذا. نطبع كامل الحبات هكذا. نجي نحي هاد لي شوت هادوما. يعني هاد لي شوت نتعاملوا معاهم كيما نتعاملوا مع لي شوت تاع لي صابلي. دوك نوري لكم كيفاش تتعاملوا معاهم. نحي هاد الحبات اللي عندي هنايا هكذا. يعني خلوا لهم يعني خلوا بلاصه بين وحده وحده. دوك نوري لكم كيفاش باسكو مريحين يعني يتنفخوا. هاي كيفاش راني حاطتهم. انا هاد لي شوت هادوما توجور تخلوهم يعني ما نعاودش نعجنهم. هابليك يعني نحط وحده فوق وحده. نزيد ناخذ كميه من العجينه يعني هذيك اللي مازال ما استعملتهاش كامل، نفتحها ونحطها فوق الاخرى هكذا. يعني ما نعجنوها ما والو. هاي لي كيفاش هاي ريحه تجي دائما العجينه. هذوك لي شوت توجور نحطوهم من تحت. نعاود نروح هنا بشويه تاع الزيت ونعاود نفس العمليه اللي درناها من قبل. هنا دوك نسقمها بك ونعاود نقلبها. يعني هذوك لي شوت توجور هما اللي يكونوا من تحت. نكمل نطبعهم كامل ونعاود نولي لكم. هكاتيك البنات بعد ما طبعت كامل الحبات تاوعي دوكاتيك نجو ندهنوهم. واش نسحق عندي هنا حبه تاع البيض وعندي هنا شويه تاع كاكاو. يعني حندير حوالي 2 مغارف صغار تاع الكاكاو هكذا. ونسيي ندخل كامل كميه تاع الكاكاو في هذا البيض هدايا، نضربها حتى نتحصلوا على خليط يعني يكون ليس وشويه ثقيل. دوك انا نكمل ندخل كامل هاد الكميه تاع الكاكاو ونولي لكم. هذيك البنات الحلوه تاعي بعد ما طبعتها كامل
هاوليك الخليط اللي تحصلت عليه تاع البيض والكاكاو. هكذا نجي ندهن الحبه تاعي من الفوق، يعني دهنوها بكميه مليحه باش لا دوغور هذيك تخرج لنا شابه. هكذا واش راح نسحق، عندي هنايا فرشيطه تكون صغيره هكذا، ونجي ندير خطوط من الفوق. دوكاتيك هكذا نجي ندهن كامل الحبات تاعي من الفوق، نجوز عليهم بالبانسو. يعني هنا الخليط لازم يكون ثقيل شويه باش هذوك الخطوط اللي من الفوق يبانوا بيان. دونك نجوز عليهم كامل هكذا، ومن الفوق يعني التزيين راح يكون اختياري، يعني الاشكال اللي تحبوا ديروهم ديروهم، يعني تحبوا تكتفيوا بخطوط هكذا برك ولا نديروهم كوازي هكذا هكذا، يعني كيما الشكل تاع الكروكي اللي نعرفوه كامل. يعني هذا الكروكي يجي بزاف هايل سيرتو مع قهوه حليب، يعني عنده ذوق بزاف هايل هكذا. دوكاتيك انا نكمل ندهنهم كامل، والفوق كيما قلت لكم راهو يسخن، ديروه يسخن من قبل، يعني هذا النوع تاع الكاطو يحب الكوشه شويه سخونه هكذا، وندخلهم يطيبوا من التحت. كي نشوفوهم تنفخوا ونشفوا من الفوق من التحت حماروا، نطفي لهم من التحت ونجي نشعل لهم من الفوق. هامليك البنات لي كروكي كيفاش طابوا، هامليك جاو حموره ما شاء الله، من التحت شوفوا كيفاش طابوا، جاو بيان دوغي. هامليك هاي